النهاردة الفيديو رقم 6 في دروس اتعلمتها في 2024. حضروا حاجة تشربوها وتعالوا نتكلم شوية. أنا هشرب شاي أخضر. مفيش حد فينا مش عايز يكون سعيد. كلنا، كل أهدافنا، كل تحركاتنا، لو عايزين نعمل علاقات، لو عايزين نجيب فلوس، لو عايزين نعمل أي حاجة، في النهاية بتكون عشان تحس إنك سعيد أو مطمن أو تسعد ناس بتحبهم، فده يرفلكت عليك إنك حاسس إنك أسعد، حاسس إنك بتعمل حاجة. في النهاية كلنا عايزين نبقى سعداء، كلنا عايزين نبقى مبسوطين. والنهاردة عايزة أتكلم معاكم على حاجة من أكتر الحاجات اللي هتخليك أسعد. في دراسة اتعملت في جامعة هارفارد، والدراسة دي من أطول الدراسات اللي اتعملت لأن هي استمرت حوالي 80 سنة، واتعملت على 724 شخص من خلفيات مختلفة. كانوا عايزين يقيسوا سعادة الناس بالمنظور الدنيوي، اللي هو انه الناس دي عندهم صحة نفسية، عندهم علاقات صحية، مبسوطين، مرتاحين، حاسين بالاستقرار والاطمئنان في حياتهم. لقوا ايه بقى بعد ما تابعوا الناس دي لمدة 80 سنة؟ لقوا ان من اكتر الحاجات اللي بتحقق السعادة هي العلاقات الصحية، مش الفلوس ومش الشهرة، وإن جودة العلاقات أهم بكتير من كميتها. يعني لو عندك دايرة قريبة عدد أفرادها مش كبير، لكن الناس دول قريبين، بيقدروا إن هم يلبوا احتياجاتك النفسية، وبتقدر أنت كمان تعمل نفس الشيء في المقابل. ده أحسن بكتير وأهم بكتير لنفسيتك من إن يبقى عندك معارف كتير قوي بس مش بيأثروا فيك وبتأثر فيهم بشكل إيجابي. شوية ناس قريبين منك تكون في وجودهم مطمن ومرتاح ومبسوط، بيقفوا جنبك وقت ما تحتاج لهم وبتقف جنبهم وقت ما يحتاجوك، أحسن بكتير من الزحمة. ولقوا إيه كمان؟ ركزوا بقى معايا في الحتة دي. الناس اللي حسوا بالدعم والأمان مع شريك الحياة كانوا أقل عرضة للتوتر والمشاكل الصحية. حتى المشاكل والصراعات اللي عاشوها ما كانتش مشكلة كبيرة بالنسبة لهم طول ما بينهم حب واحترام متبادل. لقوا ان الناس اللي متحوطة بناس بيحبوهم، سواء اهلهم، ام واب، اولاد، زوج، زوجة، اصحاب، جيران طيبين، لقوا ان هم دول الناس الاكتر سعادة واكتر استقرار نفسي واحسن في الحالة الصحية. العلاقات من اقوى الحاجات اللي بتأثر علينا. اصلا التأثير الاكبر او المشاكل الاكتر في حياتنا بتكون معظمها بيكون بسبب العلاقات. ربنا خلقنا على فطرة ان احنا دايما محتاجين لبعض، وعشان كده لو في فترة حسيت انك ماشي لوحدك، الفترة دي بتكون كأنها بتكون ابتلاء. يعني فكرة انك ماشي لوحدك ومفيش حد جنبك، مفيش حد بيسمعك، مفيش حد حاسس بيك، دي من الحاجات اللي بتحسسنا اللي هو ايه ده، انا لوحدي في الدنيا ولا ايه؟ عشان كده العلاقات تعتبر من اللونج جيمز. فاكرين الحلقة اللي كنا بنتكلم فيها عن الصبر، وقلنا ان اي حاجة مهمة او اي حاجة قيمة او غالية في الحياة هتحتاج صبر وهتحتاج وقت. احنا كائن عنده اعتمادية على العلاقات بنسب مختلفة، مش كلنا زي بعض، لكن الفطرة بتاعتنا ان احنا بنحتاج حد، بنحتاج حوالينا ناس. ايه المشكلة اللي بتواجهني في العلاقات؟ اكتر حاجة ممكن تواجهنا ان احنا ممكن نكون عارفين نحب بعض ازاي، بس مش عارفين نتعامل مع بعض ازاي. يعني انا بحب صحابي، بحب اخواتي، بحب اهلي، لكن انا مش عارفة اتعامل معاهم ازاي ويتعاملوا معايا ازاي. مش عارفين نتواصل، مش عارفين نختلف، مش عارفين نعبر لبعض، نفهم بعض ايه اللي بيبسطنا، ايه اللي بيزعلنا، ايه من اولوياتي، ايه الحاجات اللي ممكن تترجر غضبي. مش شرط عشان انا بحب اهلي فالاوبشن بتاعي ان انا اتعامل معاهم بيبقى نازل لي بيلت ان، او مش شرط عشان انا بحب ولادي فانا هعرف اتعامل معاهم في كل مراحل حياتهم، في الطفولة وفي المراهقة ولما يكبروا. ممكن جدا اكون بحب حد بس انا مش عارف اتواصل معاه، فالعلاقة تبوظ وتخرب مع ان فيها حب وانا فعلا بحبهم بصدق، عشان حبيت واتجوزت اللي بحبه، او واحد اتجوز اللي بيحبها. فده مش معناه ابدا ان الحياة هتكمل بحب وهتكمل ناجحة. احنا بنتواصل مع بعض ازاي وبنتعامل مع بعض ازاي، دي اهم حاجة محتاجين نتعلمها. محتاجين نتعلم نتواصل مع بعض، نتكلم مع بعض، نعبر عن نفسنا قدام الطرف التاني، لانه
انا هعرف ازاي اللي بيبسط اللي قدامي لو انا مش بعبر عنه، ولو انا مش مبينهوله، ولو انا اصلا معرفش ايه اللي بيبسطني وايه اللي بيخليني غضبان وايه من اولوياتي وايه اللي بيسعدني. اللي اقصده ان ممكن يكون حل المشاكل كتير في حياتي، في علاقاتي مع الناس اللي في الشغل، مع الناس اللي في البيت، مع صحابي القريبين. ممكن يكون حلها ان انا مش بتواصل مظبوط، مش فاهم هي الناس دي مشكلتها معايا ايه او انا مشكلتي معاهم ايه. ساعات بتكون مشكلة كبيرة جدا في علاقاتنا ان احنا مش بنقول. لو انا اتحركت من تصرف، لو انا زعلان من تصرف، لو انا حصل حاجة زعلتني وخلتني غضبان، مش بقول، مش بعبر عنها. محتاجة أعرف عن أنماط الشخصيات. ما هو أنا حياتي كلها ناس، في الجامعة، في الشغل، في البيت، في المدرسة، في كل حتة أنا حوالي ناس. فأنا محتاجة أفهم عن أنماط الشخصيات دي عشان أفهم الناس دي عايزة مني إيه، عشان أفهم الناس اللي حواليا وبالتالي أسهل على نفسي وعليهم المعاملة. في ناس كتيرة عملت معايا كوتشنج سيشن، كنت بشوف إن الأشخاص دي بجد يتوصفوا بكلمة إنسان، إنسان بجد. شخص هايل أو إنسانة هايلة وبيشتغلوا على نفسهم وبيشتغلوا على وعيهم وعندهم أهداف وبيحققوها وبيشتغلوا عليها، لكن مشكلة كبيرة في علاقاتهم إن هما مش بيتواصلوا. لا، مش بيعرف يتواصل ومش بيعرف يعبر هو حاسس بإيه، ولما بيجي يعبر بيعبر بعد كتير قوي، فما بيعبرش عادي زي الناس بهدوء وكلام مفهوم ومسموع. بينفجروا لانه انا فضلت احوش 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 ومش بقول انا حاسس بايه ومش بقول انا زعلان ليه، فبدأت افرقع في وش اللي قدامي. فبيحصل ان ناس هايلة فعلا لكن لسه مش عارفين يتواصلوا صح مع الناس القريبين منهم. انا محتاجة انه كل واحد بيشوفني دلوقتي، كل واحدة بتشوفني دلوقتي، تجيب ورقة وقلم وتقعد تكتب المشاكل بتاعتها في العلاقات اللي حواليها. ايه المشاكل دي او ايه الحلول او ايه الحاجات اللي هي مأجلاها وما عبرتش عنها. مشاكل انا حسيت بحاجات عايزة اقولها وما قلتهاش، مشاكل حصلت وما تعتبنيش فيها فبقى في تراكمات. لو عملت كده بتكون واصل لمرحلة انك فاهم نفسك، فاهم انت حاسس بايه، شايف شكل العلاقات اللي حواليك فيها ايه، بتبقى already connected بنفسك، فاهم نفسك واحتياجاتها. فلما انا بفهم نفسي واحتياجاتي بيسهل عليا قوي ان انا اتواصل واعبر وابقى فاهم كمان الناس اللي قدامي ايه احتياجاتها وهي عايزة ايه. ممكن واحدة تكون عندها مشكلة مع جوزها ان هو فاميلي مان جدا ومهتم بالبيت قوي ومهتم بشؤون البيت والولاد وكل تفصيلة في البيت، لكن مش مهتم بيها هي بالشكل اللي بيرضيها او اللي محسسها باكتفاء. فلو انا دلوقتي اتضايقت وفضلت جازة وفضلت متعصبة طب ما هو مش هيفهم المشكلة فين. لو انا فضلت ابين انفعالاتي وابين ان انا متغيرة وابين ان انا قلبة وشي وما قلتلوش، فهو مش هيعرف المشكلة فين، فبالتالي المشكلة مش هتتحل. او مثلا لو انا اوت جوينج قوي على صحابي، انا بحب اخرج وصحابي لا، انا عندي بحب اعمل اكتيفيتيز كتيرة والعب رياضة واتحرك وصحابي لا، فانا ممكن افضل ساكتة او متضايقة من صحابي رغم ان دي طبيعتهم وانا لازم احترمها، او انا مش متواصلة بنفسي مظبوط، انا مش عارفة ايه السبب او متضايقة منهم، بس دي طبيعتهم وانا بدل ما اقلب عليهم او اتضايق منهم انا محتاجة كده احل المشكلة بشكل مختلف. محتاجة اعرف ناس تانية، اعرف ناس مناسبة لللايف ستايل بتاعي او لرغباتي مع احتفاظي بصحابي اللي بحبهم. محتاج انا اركز ان انا اعرف ناس جديدة، اكون موجود في اماكن تساعدني اعرف ناس شبه اللي عندها نفس المورالز بتاعتي او عندها نفس الاكتيفيتيز اللي انا بحبها، افتح شوية الكوميونيتي بتاعي عشان ابدأ اقابل ناس. لو انا حاسس بعدم ارتياح دلوقتي مع الناس اللي انا معاهم محتاج اعرف ناس تانية تكون مناسبة لشخصيتي اللي انا عليها دلوقتي. دي مهارة احنا محتاجين نشتغل عليها. مفيش حد هيجي يخبط على الباب عندك يقولك انا سمعت ان انت انطوائي فانا جاي اسلي وحدتك شوية، او سمعت ان انت حاسس بالوحدة فانا جاي اونسك. دي حاجة مش هتحصل. طبعا ربنا بيوقعنا صدف في حياة بعض
واحنا بنبقى محتاجين نسمح لنفسنا شوية، حتى لو احنا ناس introvert ومش بنحب نختلط قوي ومش بنعرف نتصاحب على الناس قوي، بس اتليست محتاجين ندي شوية فرص لنفسنا وللناس اللي حوالينا ان احنا نكتشف ناس مع الوقت، نعرف ناس جديدة مع الوقت، ندي فرص لنفسنا وللتانيين. عشان كده انا بشوف ان التواصل من اهم الحاجات اللي هتطورك وتطور مهاراتك وتطور طباعك وهتأثر عليك بالإيجاب وعلى الناس اللي حواليك كمان. وإن التواصل الصحي وإنك تبني علاقات صحية من أكتر الحاجات اللي هتوديك للسعادة. الكلام اللي أنا عايزة أقوله، بما إني يعني مش شخص بيحب أو يعرف ناس كتير وبيتصاحب على الناس بسرعة وفاتح الباب على طول لكل الناس، بس بقول لنفسي حاجة: لو انا دلوقتي بدور على ناس كويسين في حياتي، فاتليست ادي فرصة لشوية مواقف تخلي ناس تدخل في حياتي. مفيش حد بيتولد وهو البست فريند مستنيه جنب مامته اول ما يكبر عشان يلا بينا نبدأ الحياة مع بعض، او مفيش حد ولا واحدة ولا واحد اول ما بيبدأوا حياتهم خلاص عريسي وجوزي مستنيني جنب الجامعة، اول ما اخلص الجامعة هياخدني من ايدي ونتجوز. احنا محتاجين ندي شوية فرص للناس ان هم يظهروا في حياتنا، وازلونج ان انا مش هرمرم، وازلونج ان انا اول ما الاقي علاقة مش مريحاني هسيبها وامشي، فانا كده ماشي كويس. اللي عايزة اقوله ان العلاقات من اهم الحاجات اللي بتأثر على حياتنا، سواء بتأثر كويس او وحش. فاختاروا الناس اللي حواليكوا كويس، واختاروا كويس المعارك اللي تخوضوها في الحياة. يعني لو في ناس ما تستاهلش، فانت مش محتاج تقعد 100 سنة تاخد على وشك وتمر بمواقف صعبة ومرهقة وتتقرف من حياتك كلها بسبب شخص عشان انت عايز تكمل والعزيمة واخداك. اختار كويس انت محتاج تكمل مع مين، ومحتاج تتعب وتشتغل على العلاقة دي مع مين. لما يكون في ناس حواليكوا كويسة ما تسيبوهاش تمشي، واختاروا الناس كويس قوي في حياتكم. لما يكون حواليكوا ناس كويسة حافظوا عليهم، وما تستخسرش الوقت والطاقة اللي هتخليك تتعلم انك تصلح المشاكل اللي عندك. لما يكون عندنا مشكلة مش الحل هو ان انا اجري منها. لو عندي مشكلة في العلاقات وهربت من علاقة والتانية والتالتة، فانا هفضل اواجه نفس المشكلة واستراجل بنفس الشكل بس على سكيل اعلى. فلو عندك مشكلة في العلاقات او في التواصل اشتغل عليها. تشتغل عليها ازاي؟ باشكال كتير. اتعامل مع ناس، احضر او اسمع حاجة. اليوتيوب مليان حاجات عن التواصل، مليان حاجات، مليان معلومات مهمة جدا. اقدر اسمع اي بودكاست او احد بيتكلم عن انماط الشخصية والتواصل والحاجات اللي انا محتاجها ايا كان المشكلة اللي عندي هي ايه. ما تاخدوش العلاقات for granted، وحاولوا تميزوا ان الحب حاجة واستمرارية العلاقات حاجة تانية خالص. الحب بيبقى موجود، بس هل انا عارف احافظ على الناس اللي في حياتي دي ازاي؟ اتواصل معاهم ازاي؟ افهمهم اي حاجة انا بحبها، ايه اولوياتي، ايه الحاجات اللي بالنسبة لي ما ينفعش تتخطاها، ايه الحدود اللي انا بحبها، ايه الحاجات اللي بتخليني غضبان جدا، او ايه الحاجات اللي بتخليني راضي ومبسوط وحاسس ان انا ممتلئ كده ومطمن. كل الحاجات دي بتبقى تحت كلمة تواصل، ان انا اعرف اكوميونيكيت مع الناس اللي انا بحبهم. فيديو النهاردة خلص، ما تنسوش تعملوا لايك لو عجبكم الفيديو، وسبسكرايب عشان تشوفوا فيديوز اكتر. ولو حاسين ان في حد هيستفاد بالكلام ده ابعتوهوله. ولو حابين تعملوا سيشنز معايا اونلاين ابعتولي على الواتساب نمبر اللي هيظهر قدامكم في الشاشة دلوقتي. اشوفكم الفيديو اللي جاي.